أطيب مندي. تعال أنا وياكم نسوي سوية بمقادير جدا سهلة وبسيطة والطريقة تجنن، ما أحكي لكم الطعم عليها. هنا عندي عصير ليمون وضفت عليه هاي التوابل، راح أكتب لكم إياها أسفل الفيديو. أنا كل التوابل اللي أستخدمها من عطارية أبو سيف، راح أخلي لكم عنوانه أسفل الفيديو. وهنا تبلت الدجاجة كل الزيت، راح أخليها ليلة كاملة بالثلاجة، وبعدها بجدار ضفت هاي التوابل الصحيحة مع الدهن والتوابل المطحونة، اكتب لكم إياها هم أسفل الفيديو. وبعدها هنا ضفت التمن وقلبته وضفت مي، وهنا راح أضيف ملون طعام هيك حسب الرغبة، انتو إذا حابين ضيفوا. هنا عندي سيباية المايكرو وخليت الدجاجة، وبعدها هنا خليت ورق الزبدة وخليت سيليفون، غلفتهم كل الزيت ودخلتها للفرن على درجة حرارة 180 ساعة ونص تقريبا. بعدها شلت الدجاجة وقلبت التمن شوية من صوص البقة مال تتبيلة الدجاجة، دهنتها ودخلتها للفرن. هنا عندي فحماية شغلتها وخليتها على التمن، وخليت الدجاجة بعد ما حمصت وغلفتهم 10 دقايق تقريبا أو ربع ساعة، وما أحكيكم الطعام. ألف عافية.